سمع الصلي دخل فيه براس. كاينه هنا تبان في commentaire، ولا اللي سميتو كاين هنا يبان. السلام عليكم الفتيان والفتيات، هل انتم بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. المهم، الفيديو الاول التعريف ديالي على القناة ديالي وعلى راسي واش غندير في القناه، اللي هو ال reaction. انا جيتكم اليوم بهذا الفيديو ديال ال reaction، اول فيديو ديال ال reaction نحطو في القناة ان شاء الله، اللي هو هذا. ومعكم و القناة سميناها و ما كاين غا و نبداو على بركة الله. شوفوا دابا، شوفوا الفيديو الاول. تخيلوا معايا وقع لكم بحال هاد ال plan. الصراحة راه شي حاجة الهربه، تكون مريح ما عليك ما بيك شي في التليفون، كتكونيكطا وطافي الضو مع ديرها، تسمع الصلي. دوزو الفيديو الثاني. شوفوا هذا كيتبان لي فلوس هذا. ايام تكوينها هات البناء سنة هات اشتراطها كل من 6000 لغا 4000 مثلا زريت رمضان. شوف شحال ديال الفلوس، تبارك الله. زريت رمضان ان شاء الله على عواشير لازم عايشين دارو. شنو حالات. ربي الخير كيما ما درتي الهم هذاك كل خدمت ولا ولكن هلي ها انت. دابا هادشي واخا ما فهمتوش هاد الهضرة ديالو، خاصك تقول فهمت. واخا ما تفهمش هاد الهضرة تقول فهمت، على حساب ديك الفلوس اللي عنده فهمتها. انا قال لكم ديروا الفلوس. ندوزو للفيديو الثالث ديالنا. واحد خونا صاحبي عطيناه تليفوني قال له انا ما خدامش فيه الصوت اصاحبي. واش درتي له؟ وحيدت له العصا وباقي تاني غادي ديريها معاه. لا ما تضربش صافي، قادو كسر الساعة اللي كنا الباطل. مشى فيها هذا هي كلها. اش وقع ليه دابا؟ هذه هي دير خير ما يطرا غير، راه هي هذه ديال دير الخير ديرو في راسك. هاد الوقت ما ديروش الناس. مشى دار له الرق دار واه. ندوزو الفيديو الرابع ديالنا هاد السلسلة، اول اللي هي اول سلسلة. دابا هادو راهم دابزين، لازم مع الصلع هذا. شو الاخر لا عليه التبن ضربو دخل فيه براس. انا ضحكني انا خويا. واه واه. كملوا الفيديو، تبعوا عندنا. ايه شنو دار لي؟ شكون طفى الضوء؟ شكون طفى الضوء؟ انا طلبنا والله الا طلبنا. شوفوا دابا هادو على خرافات عندهم، على خزعبيلات عندهم، ماشي لواحد الدار مهجورة كيكتبوا السميات ديالهم. شوف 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 كاع السميات تلقاهم هنايا، اللي سميتها كاينه هنا تبان في ال commentaire، ولا اللي سميتو كاين هنا يبان في ال commentaire ويمشي يجري على راسو. بلا ما شد عليها هذيك اش كاتباش كا فلوس الغربة الصحة الطوموبيلات طلبتي بزاف. يا فهميتي فلوس الصحة الغربة، والله ما كتحشمي، والله ما كتحشمي انت ترى بزاف. بغا ديرهم 16 او تيا بلا ما نكمل. دوز الفيديو الاخر. شو هاد خوتنا هادو دابا راه دايرين مدابزات ديال الكرش، اكبر كرش. يوم ما غادي دابا يخرج لك الوجه في الليل تكون ناس واعر. يا شوفوا نكملوا هاد المسابقة ديال الأكبر كرش. مشى فيها خويا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، خونا طاح. لا إله إلا الله. يا الله يا كريم. وهنايا غنكونو سالينا أول فيديو ديال ال reaction ديالنا اللي هو هذا. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وهذا اول فيديو، مازال ان شاء الله جاي جديد جاي جديد. واللي عنده شي فيديو يصيفط لي، وغنصيفط له رقمي وغيصيفط لي الفيديو وغندير réaction عليه. اي فيديو كان غندير réaction عليه. الصراحة الفيديوهات كيعجبوني بحال هادوك كيضحكوا، اللي كانوا نتوما كيعجبوكم خليوها لي في التعاليق. نتلاقاو في فيديو جديد.